ورحمة الله وبركاته. كيفكم أصدقائي؟ اشتقت لكم كتير. بتعرفوا أنا مين؟ مين؟ أنا كريم منصور، عمري 5 سنوات، من الأردن. أكتر إشي بحبه إنه أستكشف كل إشي. بحب أتعلم، بحب أتحرك، بحب أحكي كتير. ما بحب أنام عشان بخاف تروح علي شغلة. بيحكوا إنه هاي صفات الطفل الموهوب. بدي أسألكم سؤال، جاهزين؟ جاهزين. مش سامع. جاهزين. كيف لازم تتعاملوا مع أولاد الموهوبين؟ تعصبوا؟ لا. تشدوا شعركم؟ لا. تخبطوا راسكم بالحيط؟ لا. اهدوا، مش انتوا كبار وشطورين؟ دور ابنك شو بحب، مش انت شو بتحب. اعطونا راحتنا، ادعمونا، حبونا اكتر، لا تتطلقوا تتشكونوا علينا. تعلموا علمونا، لا تنحرجوا منا وافتخروا فينا. ابعدوا عنا التلفزيونات والتليفونات، ضلوا جاوبوا اسئلتنا صح. بدنا نستكشف وبدنا نغير العالم للأحسن. توعدوني؟ نوعدك. توعدوني؟ نوعدك. شكرا لكم. برافو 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 كريم.